السلام البنات، اليوم غادي نصوبوا الدنجال. كيجي مقرمش غزال البنات. كناخذوا 3 ديال الدنجالات كنقطعوهم دوائر. من بعد ما غسلنا نكونوا غاسلين الدنجال ماسحينو نقطعوه كنديروه في bol وكنغطيوه بالماء، ضروري نغطيوه بالماء ونخليه واحد 15 دقيقة. من بعد كنصفيوه وكنشفوه، ضروري نشفوه في شي منديل، خصو ينشف لينا تماما. وكندوزو لواحد ال bol كناخدو 2 كيسان ديال الماء عادي بارد، كنديرو معاهم كاس ديال الدقيق، انا عبرت بالمعلقه نتوما عبروا كاس ديال الدقيق. كنديرو الفلفل الحلو التحميره، كنديرو القليل من الابزار، قليل من الكركم اللي هو الخرقوم، كنديرو الملحة والكمون، انا ما عنديش الكمون مطحون درتو حبوب، وكنديرو تومة كنحكها، وكنديرو نصف خمارة ديال الحلوة، خمارة حمراء. كنخلطوا الخليط ديالنا.